وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا حبيبنا محمد مشرق حب محمد مطلع دیوان مطلع خورشید اشکست سینه سو جان ما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا حبيبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله. يا رب صل وسلم دائما ابدا على خير كلهم بزاي ربنا درود السلام برگزید نبی پر اپنا مقام بلغ الاولى بكماله كسب الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا شافي المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. এক্ষুনি আজকের এই শোক ও দোয়া অনুষ্ঠানে দোয়া পরিচালনা করবেন সারা বাংলার আলোড়ন সৃষ্টিকারী বক্তা হযরত মাওলানা মুফাজ্জল হোসেন ইকবালী। আমি ভাইজানকে আজকের শোক